Mais انا هادشي ما عمرني ما شفتو في صلاة العيد. من ابأس الايام عند المهاجرين، خاصة المهاجرين اللي ما عندهمش العائلات، اللي ما مزوجينش، اللي ما عندهمش بزاف ديال الصحاب، هو نهار العيد. انا جينا للبلاصه هذه نقصيو، كلشي عامر، الصف، هاد المحل بوحدو المغربي اللي عامر، المحل طالياني mais اغلبية ديال ال customers هنايا مغاربه. السلام عليكم ورحمة الله. غنبداو ال vlog ديال العيد اليوم كما كتشوفوا معنا. انا الصراحة انا زقلت صلاة العيد مع 7:30 في الجامع ديال المسلمين العرب المغاربه. Mais انا كاين حدايا واحد الجامع هنايا كما كتشوفوا حدايا، حدا الدار، هذا الجامع ديال التيجانيين تاع السينيغال. انا اول مرة نشوف هذه القضية دي، كنت باغي نمشي نصلي معاهم العيد، mais ملي شفت هذه القضية هذه على برا، الناس لداخل وهادو على برا، قلت عرفتي شنو، غادي annuler وكل واحد يصحح لي الا غلطت ولا شي حاجه. Mais انا هادشي ما عمرني ما شفتو في صلاة العيد. المهم عندنا حنا ما عمرني شفتو وما عمرني شفتو كاع في دوك البلايص. كيجيو الناس كيتجمعوا، كيديروا الخطبه، كيصليو، سالات الحفلة وستات مدام. هادو ما عرفتهم اش كيديروا. الا عنده شي واحد شي حاجة يشرح لينا. احنا غاديين شادين الطريق ستانوا نمشيو لشي محل مغربي تما كنفطروا فيه فطور ديال العيد. اي اي اي، من ابأس الايام عند المهاجرين، خاصة المهاجرين اللي ما عندهمش العائلات، اللي ما مزوجينش، اللي ما عندهمش بزاف ديال الصحاب، هو نهار العيد. يا كيكون خدام فيه يا كيبقى غنعس. انا شنو غنقول لكم، انا اليوم غنهرس ديك القاعده. انا من دوك المهاجرين اللي كيكون بوحدو في نهار العيد، ما عنده لا عائلة لا حتى واحد يكون معاه، حتى الاصدقاء عنده قلال، ما كيعيط عليه حتى واحد في العيد. So غادي نمشي déjà انا كنت كنبقى غنتكي في الدار صراحه، ما نكذبش عليكم، كنبقى غنعس. الا خدام راه كنمشي نخدم، ما خدامش كنبقى نعس في الدار النهار كامل. Mais العيد هذا غادي نهرس هذيك القضية وغادي نمشي نعيش العيد، غنمشي نفطر، غنمشي ندور مع راسي. شوف صديقي العزيز، أيها المهاجر الوحيد، لا تحتاج لأحد لكي تكون سعيدا، ما تحتاجه أن تكون أنت أنت فقط، أما شيء آخر فلا تحتاج. يلا نشوفكم من بعد. احنا جينا للبلاصه هذه نقصيو، كلشي عامر، الصف، هاد المحل بوحدو المغربي اللي عامر، المحلات الاخرين كلهم سادين. باش تشوفوا العيد كي كيكون، المرضى المرضى المرضى. احنا غنديو شي مسمنات ونمشيو لشي بلاصة اخرى نفطروا فيها، ما فطور ما حتى لعبه، ولكن الصبر. Mais تبارك الله عليهم محل زويون، غنجيو ان شاء الله شي نهار نديروا ليه حتى هو التقييم. يلا نشوفكم من بعد. You can scan it. I pay cash. ايوا كما كتشوفوا معنا الفطور تاع العيد، فطور ديال العيد، اتاي، شي مسمن، كرواسون، اتاي ديالهم، اتاي ديال البريسا، ماشي شي اتاي mais احسن من والو كما كتشوفوا معايا هنايا. ايوا ان شاء الله يكون خير، نشوفكم من بعد. يلا السلام عليكم. ايوا ملي فطرنا نجيو نشربوا واحد نص نص حتى تماك، half and half، نص نص مغربيه، نضربوا واحد نص نص. هاد رمضان انا ما شربتش القهوة كاع. نمشيو نخرجوا على برا ليه ونقصيوها. تشوفوا معنا الحلاوي، هو المحل طالياني mais اغلبية ديال ال customers هنايا مغاربه. يلا نشوفكم من بعد. كما كتشوفوا احنا مع باقي تالفين، فهمتي، مع بوحدك وهذا، وراكم عارفين حنا باقي كنكملوا ال journée ديالنا تاع يوم العيد. اليوم جيت واحد البلاصة اخرى لقيتو ممكن يلا حلو، وهذا هو الشاي المغربي التقليدي الاصيل بايادي اسبانيا. انتم الله يحسن العوان، معنا نصبروا صافي. ديك اللعبة ديال كتشرب اتاي وبسطيله ديال الدجاج، une petite pastilla de الدجاج. حنا نشوفوا المذاق، شوفوه من بعد. محل زويون، yeah nice cool. كاين واحد التطور في المغاربة حاليا في هذه المشاريع ديالهم، الحمد لله. اخوان والاخوات، انتم كما كتشوفوا دابا شي 4 هادي، 3:30، 4، سالينا النهار ديال العيد. كما كتشوفوا غنمشي للدار، نمشي نترولاكسا في الدار. الاغلبية ديال الدراري اللي في la situation ديالي انا بحال هكا كتلقاه عاصر غا في الدار، قاصر في التليفون تما، يعيط على صحابو وهذا، والحياة غاديه. المهم هذا كان الفيديو ديال العيد، ال vlog ديال العيد، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. يلا السلام عليكم وعيدكم مبارك سعيد.